أسعد الله أوقاتكم شباب. قبل مشاهدة الفيديو المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. كالعادة سنقوم بأخذ محورين متعامدين للسقف. انطلاقا من منتصف هذا خط الطول سنقوم بتعليم نفس المسافة من جهتي هذا المنتصف بهذه الطريقة. بعد ذلك نتحول إلى هذه النقاط ونقوم برسم قوس في الأعلى هكذا وقوس في الأسفل. بنفس القياس سنقوم برسم قوس آخر يقطع الأقواس الأولى هكذا، ونقوم بربط بخط بين تقاطع هذه الأقواس، وبهذا نكون قد حصلنا على محورين متعامدين للسقف. بعد ذلك سنقوم بتصميم كذلك محورين ثانويين على شكل علامة في للسقف بهذه الطريقة. انطلاقا من المركز هنا سنقوم بتعليم نفس المسافة على هذه المحاور الثلاث، وننتقل إلى هذه النقط هنا وسنقوم برسم أقواس هكذا بنفس القياس، قوس من هذه الجهة وقوس من الجهة الأخرى يقطع القوس الأول، كذلك القوس في الجهة هنا وكذلك القوس كذلك ينطلقنا من هذه النقطة وبنفس القياس. بعد ذلك سنقوم بالربط بين مركز السقف وتقاطع هذه الأقواس هكذا، ونقوم بتمديد الخط إلى الجهة الأخرى. وبهذا نكون قد حصلنا على محورين ثانويين أو على شكل علامة في للسقف كذلك. قوموا بحذف هذه الخطوط لن أحتاجها الآن. بعد ذلك انطلقا من المركز هنا سأقوم بتعليم نفس المسافة على هذه المحاور، نفس المسافة هنا وهنا كذلك هنا. بعد ذلك سنقوم برسم خط يمر من هذه النقطة هنا وعمودي على هذا المحور بهذا الشكل. وانطلاقا من هذه النقطة تقاطع هذا المحور مع هذا الخط سنقوم برسم دائرة حسب حجمها، حسب حجم أو مساحة السقف. بعد ذلك سأقوم بتقسيم هذه الدائرة إلى 5 أجزاء وأقوم برسم نجمة في وسطها. نقوم بتقسيم شعاع هذه الدائرة إلى 2 أو إلى جزئين. بعد ذلك سنقوم بأخذ هذه المسافة هنا بهذا الشكل، وسأقوم بتعليمها في الجهة الأخرى هكذا. بعد ذلك أتحول إلى هذه النقطة هنا وأقوم بأخذ هذه المرة هذه المسافة من هذه النقطة إلى هنا، وأقوم بتعليم هذه المسافة على الدائرة بهذا الشكل. وبنفس هذا القياس أقوم بتعليم على الدائرة هكذا، أتحول إلى هذه النقطة كذلك وأقوم بتعليم على الدائرة بنفس القياس. وبهذا نكون قد قسمنا الدائرة إلى 5 أجزاء. الآن سنقوم بالربط بين هذه النقط للحصول في الأخير على نجمة خماسية. سأقوم بمسح هذه الدائرة، لن أحتاجها الآن، سأترك فقط النجمة. بعد ذلك وبنفس الطريقة سنقوم برسم باقي النجوم على باقي المحاور بنفس قياس الدائرة الأولى. نقوم بأخذ قياس الدائرة الأولى وسأقوم برسمها على باقي المحاور.
بعد ذلك سنقوم بتقسيم هذه الدوائر إلى 5 أجزاء مثل الدائرة الأولى. نقوم برسم خط يمر من هذه النقطة وعمودي على المحور في جميع الدوائر. نقوم برسم خط يمر من مركز الدائرة وعمودي على المحور الذي تتواجد عليه الدائرة. بعد ذلك سنقوم بتقسيم الدائرة كما قلنا مثل الدائرة الأولى إلى 5 أجزاء للحصول في الأخير على نجمة. كذلك هناك طريقة أخرى لتصميم هذا الديكور بطريقة سهلة وسريعة، فقط تقومون بتصميم نجمة واحدة، بعد ذلك تقومون بقطع هذه النجمة ووضعها على باقي المحاور لاستنساخ باقي النجوم، عوض أن تقوموا بتصميم النجوم واحدة تلو الأخرى. تقومون فقط بتصميم نجمة واحدة وتقومون بقطعها وتضعونها على باقي المحاور وتستنسخون كما قلت لكم جميع النجوم المتبقية. نقوم بمسح الدوائر ونترك فقط النجوم ونكمل رسم التصميم. الآن سنقوم برسم دائرة صغيرة هنا بهذا الشكل، بعد ذلك ننتقل إلى هذا المحور وسنقوم برسم أقواس لربط النجوم بمركز السقف. هكذا نضع مسمار على هذا الخط ومسمار آخر في هذه الجهة ونقوم برسم قوس هكذا. بعد ذلك سنقوم بتعليم هذه النقطة أي مركز هذا القوس وننتقل إلى مركز السقف ونقوم بأخذ هذه المسافة من المركز إلى هذه النقطة ونقوم بتعليمها على باقي المحاور. بعد ذلك نعود إلى نفس النقطة ونقوم بأخذ قياس القوس الأول وننتقل إلى النقاط على الخطوط الأخرى بنفس القياس القوس الأول لنكمل رسم أقواس المتبقية.
وبنفس الطريقة نقوم برسم القوس الثاني الموجود قرب القوس الأول. كما تشاهدون نضع مسمار على هذا الخط هنا، نقوم بزائحته هكذا حتى نحصل على القوس الثاني بهذا الشكل. نقوم كذلك بتعليم مركزه هكذا على هذا الخط، ونعود إلى المركز. هنا نقوم بأخذ المسافة المتواجدة بين مركز السقف وهذه النقطة، ونقوم بتعليمها على باقي المحاور. بعد ذلك نقوم بالعودة إلى نفس النقطة الأولى ونقوم بأخذ قياس هذا القوس الثاني، وننتقل إلى النقاط المماثلة لها لاستكمال رسم الأقواس في باقي المحاور. والآن شباب انتهينا من تصميم الديكور، لم يبقى سوى مسح الخطوط الزائدة لكي يظهر الديكور بشكل جيد. وكالعادة شباب، إن أعجبكم الفيديو لا تنسوا مشاركته مع الأصدقاء لكي يستفيد الجميع، وكذلك الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. شكرا على حسن المتابعة، وإلى فيديو آخر بإذن الله.